أستاذي بويما رافقكم نحو النجاح. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ خالد. ننتقل للتمرين الخامس اللي كيقول لنا بين أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ إطوال بلس لاغ طونجون تاع إكس زائد لاغ طونجون تاع واحد على إكس كتساوي بي سور دو. هادي ديجا درناها في واحد التمرين، درناها بطريقة، اليوم غنعاودو نديروها بطريقة أخرى. ثانيا بين أن ليميت تاع إكس طون فيغ زيرو تاع لاغ طونجون تاع إكس على إكس كتساوي واحد. تا هادي كنا درناها أفون ودرناها بتغيير المتغير. ثالثا بين أن مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ إطوال موان لاغ طونجون تاع إكس أصغر من إكس على واحد زائد إكس كاري. رابعا بين أنه مهما يكون إكس ينتمي إلى إغ كوسينوس تاع لاغ طونجونت إكس كتساوي واحد على غاسين تاع واحد زائد إكس أو كاري. إذا نبداو التمرين الأول. كيقول لنا لنبين أن مهما يكون إكس كينتمي إلى إغ إطوال بلس لاغ طونجونت تاع إكس زائد لاغ طونجونت تاع واحد على إكس كتساوي بي سور دو. مزيان. دونك أول حاجة غادي نديرو نضع واحد الدالة إف تاع إكس اللي كتساوي لاغ طونجونت تاع إكس زائد لاغ طونجونت تاع واحد على إكس. مزيان. معرفة على زيرو بلس لانفيني. علاش؟ حيت عندنا إغ إطوال بلس. مزيان. عندنا إف دالة متصلة ياك على زيرو بلس لانفيني. علاش؟ حيت هي مجموع هذه مركب دالتين متصلتين على زيرو بلس لانفيني. إذا دالة متصلة على زيرو بلس لانفيني وهذه دالة متصلة على زيرو بلس لانفيني. مجموع دالتين متصلتين على بلس لانفيني هي دالة متصلة على زيرو بلس لانفيني. وعندنا في نفس عندنا اف دالة قابلة للاشتقاق على زيرو بلس لانفيني. اش كيعني هادشي؟ كيعني نقدرو نديرو ليها الاشتقاق. دونك نمشيو نحسبو ليها اف بريم. غنحسبو اف بريم تاع اكس اشنا هي واحد على واحد زائد اكس كاري ناقص واحد على إكس كاري واحد زائد واحد على إكس كاري. مزيان. دونك اش كتعطينا هادي؟ كتعطينا هي واحد على واحد زائد إكس كاري ناقص واحد على واحد زائد إكس كاري اللي كتساوي صفر. هادشي مهما يكون إكس كينتمي إلى زيرو بلس لانفيني. إذا لقينا واحد الدالة كتساوي الاشتقاق ديالها كيساوي صفر على مجال زيرو بلس لانفيني. كيعني بأن هاد الدالة ثابتة، بمعنى اف تاع إكس كيساوي سي. يوجد واحد سي كينتمي لإغ بحيث مهما يكون إكس كينتمي لزيرو بلس لانفيني اف تاع سي كتساوي اف تاع إكس كتساوي سي. مزيان. دابا بغينا نعرفو هاد الثابته. غنعوضو بواحد القيمه. يكفي نعوضو بواحد القيمه في زيرو بلس لانفيني وغادي نعرفو الجواب. نحسبو اف تاع واحد. اف تاع واحد هي لاغ طونجونت تاع واحد زائد لاغ طونجونت تاع واحد على واحد اللي هي واحد اللي كيساوي بي على 4 زائد بي على 4 اللي كيساوي في الاخير بي على جوج. اذا سي شحال كتساوي؟ بي على جوج. مزيان. اش كيعني هادشي؟ كيعني بانه مهما يكون اكس كينتمي لزيرو بلس لانفيني اف تاع اكس كتساوي بي سور دو. ومنه اش غنستنتجو؟ مهما يكون اكس كينتمي الى اغ اطوال بلس لاغ طونجونت تاع اكس زائد لاغ طونجونت تاع واحد على اكس كيساوي بي سور دو. مزيان. دابا غندوزو للكيستيون الثانيه. كيقول لنا لنبين ان ليميت تاع اكس طون فيغ زيرو تاع لاغ طونجونت اكس على اكس كتساوي واحد. هادي كنا درناها بتغيير المتغير. درنا اكس هو الطونجونت ولقينا الجواب. دابا غنديروها بطريقه اخرى. عندنا ليميت تاع اكس طون فيغ زيرو
تاع لاغ طونجونت تاع اكس على اكس هو نيت ليميت تاع اكس طون فيغ زيرو تاع لاغ طونجونت تاع اكس موان لاغ طونجونت تاع زيرو على اكس موان زيرو اللي كيساوي الليميت تاع اكس طون فيغ زيرو عفوا اللي كيساوي ارك طونجونت تاع اكس بريم في النقطة الصفر. مزيان. تعريف تاع الاشتقاق. شنو هو لاغ طونجونت بريم؟ هي واحد على واحد زائد اكس وكاري في النقطة الصفر. غنعوضو اكس بصفر كيعطينا واحد على واحد زائد صفر اللي كيعطينا واحد، ومنه استنتجنا بأن هاد الليميت كتساوي واحد. دابا غندوزو للسؤال الثالث. السؤال الثالث اش كيقول لنا بين انه مهما يكون اكس ينتمي الى ار اطوال موان لاغ طونجونت تاع اكس اصغر من اكس على واحد زائد اكس وكاري. يعني لنبين انه مهما يكون اكس كينتمي الى ار اطوال موان لاغ طونجونت تاع اكس اصغر من اكس على واحد زائد اكس وكاري. مزيان. اول حاجه ليكن هنايا ليكن اكس عنصرا من زيرو من موان لانفيني من موان لانفيني زيرو. لدينا لاغ طونجونت كي دايره لاغ طونجونت دالة متصلة على المجال صفر اكس ياك، ونديروه هنا مغلق. غنديروه مغلق من الافضل باش نطبقو مبرهنات التزايدات المنتهية. نديرو بحال هكا دالة متصلة على المجال صفر اكس و اف قابلة للاشتقاق، و لاغ طونجونت زعما اللي هي غنعتبروها اف دالة قابلة للاشتقاق في المجال المفتوح صفر اكس. اذا حسب مبرهنة التزايدات المنتهية اش كتعطينا لاغ طونجونت تاع اكس ناقص لاغ طونجونت تاع زيرو اللي هي زيرو. شحال كتساوي اكس ناقص صفر مضروبة في لاغ طونجونت تاع سي بريم. مزيان. يوجد سي كينتمي للمجال اكس صفر بحيث مزيان. دابا هادي غادي نختزلو هاد الكتابة. هي لاغ طونجونت تاع اكس اش كتساوي اكس مقسومة على واحد زائد سي او كاري. يوجد سي كينتمي للمجال اكس صفر. دابا غاديين مزيان ياك. ملي وصلنا هنا اش كنعرفو دابا على السي فين كاينه بين صفر و اكس. لدينا سي محصور بين صفر. اذا الا كان سي بين صفر و اكس اش كيعني هادشي؟ كيعني بان السي او كاري فين غيكون بين اكس و كاري و صفر. كيعني هادشي بان السي او كاري زائد واحد فين غيكون بين اكس و كاري زائد واحد و واحد. اش كيعني هادشي؟ المقلوب تاعهم فين غيكون؟ سي او كاري زائد واحد غيكون بلاصة دابا ما يكون صغر غيولي كبر من واحد زائد اكس او كاري زائد واحد. مزيان. غنضربو في اكس. الا ضربنا في اكس كي داير سالب غتبدل الاشاره، دونك غيولي هذا هو اللي كبر اكس او كاري زائد واحد. هنا اكس في سي او كاري زائد واحد. مزيان. اش كاين؟ اشنو هو هذا هو ديجا حسبناه. ها هو لاغ طونجونت مبرهنة القيم الوسيطية. قال لنا هذاك هو لاغ طونجونت تاع اكس اصغر من اكس على اكس وكاري زائد واحد. اذا
بينا بان كيما بغى يكون اكس، مهما يكون اكس كينتمي للمجال، اش المجال 0 بلس لانفيني، ها هو عفوا ليس 0 بلس موان لانفيني 0 موان لانفيني 0 l'arc tangente تاع اكس اصغر من اكس على اكس كاري زائد واحد. دابا السؤال الاخر اشنو قالوا لنا فيه؟ قالوا لنا بين ان مهما يكون اكس ينتمي الى ار كوسينوس تاع l'arc tangente تاع اكس كيساوي واحد على جذر واحد زائد اكس كاري. اذا لنبين ان مهما يكون اكس كينتمي لار كوسينوس تاع l'arc tangente تاع اكس شحال كيساوي واحد على جذر واحد زائد اكس كاري. مزيان. اشنو عندنا خاصية تاع الطونجونت، لدينا طونجونت تقابل. اش كيعني هادشي؟ مهما يكون اكس كينتمي الى ار يوجد عدد وحيد الفا ينتمي لموان بي سور دو بي سور دو، بحيث طونجونت تاع الفا شحال كيساوي اكس. نكتبوهم مزيان باش يبانو لينا الفا، نميزو الفا مع اكس، غندير الفا كيساوي اكس. مزيان. دابا اشنو عندنا؟ الا مشينا حسبنا واحد على جذر واحد زائد اكس كاري اش كتساوي؟ هي واحد على جذر واحد زائد طونجونت او كاري تاع الفا، اللي هي اش كنعرفو؟ عندنا واحد القاعده كتقول لنا طونجونت بريم، هذه غومارك ديروها في بالكم. طونجونت بريم تاع اكس هي واحد زائد طونجونت او كاري تاع اكس، اللي هي في نفس الوقت واحد على كوسينوس او كاري تاع اكس. مزيان. دونك هذه اش غتساوي؟ هي جذر تاع كوسينوس او كاري تاع اكس، اللي كتساوي القيمه المطلقه تاع كوسينوس اكس. مزيان. هاد لا رومارك هي اللي استعملنا باش دزنا من هنا لهنا. صافي. دونك غنحيدو هاد لا رومارك دابا باش نكملو التمرين. دابا هنايا اكس فين كاين؟ اكس كينتمي للمجال، عفوا هنايا ماشي اكس، سمحوا لي نرجع. هنايا عندنا طونجونت، دونك هنا الفا وهنا الفا، حيت طونجونت الفا ابليكينا على طونجونت الفا. اذا اشنو عندنا الفا فين كاين في المجال موان بي سور دو بي سور دو. الكوسينوس كي كتكون دايره في موان بي سور دو بي سور دو كيعني هادشي بان الكوسينوس تاع الفا كي دايره بوزيتيف، كيعني هادشي بان لا فالور ابسولو تاع الكوسينوس تاع الفا كيساوي كوس الفا. اذا هادشي كامل شحال غيساوي لنا كوس الفا. ومنه اش لقينا بان واحد على جذر واحد زائد اكس كاري كيساوي كوسينوس الفا. مزيان. والفا نعوضوها بالقيمه ديالها. شنو هي الفا؟ هي لاغك طونجونت تاع اكس. بما ان الطونجونت تاع الفا كيساوي اكس، هادشي كيعني بان الفا كيساوي لاغك طونجونت تاع اكس، بمعنى كوسينوس تاع لاغك طونجونت تاع اكس هي اللي كتساوي واحد على جذر واحد زائد اكس كاري. وهذا الشيء مهما يكون اكس ينتمي الى ار. اذا مهما يكون اكس ينتمي الى ار بينا بان كوسينوس تاع لاغك طونجونت تاع اكس كتساوي واحد على جذر واحد زائد اكس كاري. وصلنا لنهاية التمرين. نتمنى يعجبكم الفيديو. ديروا جيم لاباج، تابوناو معنا في لاشين، كليكاو على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلا بغيتوا محتويات أخرى يمكن لكم الاطلاع عليها في موقع استادي.ma.